ماشي. شبيك ضايج؟ انت ولد وانا ما عندي. جعفر عنده طابة وانت ما عندك. ايه. يعني والحى شو تريد هسه؟ طوبة. تريد طوبة؟ ايه. وعلى مود هاي ضايج؟ ايه. بالعباس اشتري لك المحل كله. امشي امشي نروح نشتري طوبة. والله ايش كم ننوش احنا عندنا؟ باو علي، ايش كم ننوش عندي اني؟ 10. 10؟ ولك هو واحد، شلون سويتها 10؟ باو علي نوني، بس واحد عندي. ايش كم واحد عندي؟ واحد. يلا امشي، يلا يلا. انا في 10 من سلوتي. يلا امشي انت تشتري، يلا تدلع. ماشي، هذا يركض يركض. لا هو بس يحب يركض، شو اسوي له؟ تعال بابا، لا تركض حبيبي، لا توقع. لكن نوش تعبتني، يحب يركض هذا الولد. واخيرا وصلنا، يلا امشي روح. ها انا اختار لك الطابة. لا هاي. لا هي انا اختارها. هاي. هاي ثاني وحده ولا الاولى؟ ليش ما اشتري لك هاي الحمراء حلوة؟ لا ما الزرقاء. لك الحمراء حلوة، عوفك من الزرقاء. لا الزرقاء. الزرقاء؟ حبطنا الزرقاء. ننوش عندك فلوس ولا لا؟ وين فلوسك؟ هو شنو تكذب علي؟ واذا عندي غير انت ما عندك الفلوس؟ لا. اعطيه اياه. okay؟ تمام؟ يلا سوينا bye bye. bye. باو علي باو علي باو علي، سوينا bye bye.